طيب هلا المره الماضيه حكينا ادويه الانتي هيستامين، وحكينا عن ادويه الالرجيك، وحكينا عن استخداماتهم. الانتي هيستامين اكثر شيء الالرجيك، حكينا عن الانتي او سودو باركنسونيزم ريليتد تو انتي سايكوتيك دراجز، نفهم هاي النقطه. ويستخدموا كتريتمنت اوف سيمبتومز اوف كومين كولد، اذا هو سيمبتوماتيك تريتمنت. النوع الثاني من واخذنا النيزل ديكونجستانت، كمان في عندي سيمبتوماتيك تريتمنت اسمه الكاف ريميديز، او اللي هي الكاف تريتمنت او ميديسن. هلا الكاف قد يكون basically هو the main ailment of the patients، زي البرونكايتس. البرونكايتس عنده 2 months consecutively with consistent dry cough for 2 months، فبيكون the main ailment عنده الكافينج. واحيانا بتكون الكاف induced by drugs مثل الاي سي انهبيتور، واللي هي الكابتوبريل والانلابريل اللي حكينا عنهم، فهو induced by drugs. ممكن تكون ناتجه عن ازمتك اتاك، ازمه sometimes combined with coughing. كمان نيومونيا، تي بي انفكشن. اذا الكاف قد تكون هي symptoms of disease، وقد تكون it's the main ailment. يلا بسرعه، what's the type او what's the cough pathophysiology. هلا الكافينج لها بتعتمد على منطقتين محفزات للرفلكس. هو رفلكس جيد، يعني لما يدخل بوليوتنت، لما احنا نشوف في عندك سموكينج مثلا تتحسس له بيصير ريفلكس. لو فات مثلا بعض الاكل والشراب لللنجز عن طريق التراكيا فبيعمل كافينج، اللي هي بروتكتيف ميكانيزم، هي حمايه للجهاز التنفسي. فهذا الريفلكس جيد هو للتخلص من ميوكس، للتخلص من البليوتنت. وقد يكون هذا الكاف دراي كاف ما في اي سكريشن، وقد يكون برودكتيف كاف. لما نحكي برودكتيف ايش معناها؟ انه في عندي سكريشن اوف الفيسكاس ميوكس سكريشن. طبعا الكافينج من اعراض كثير ادويه، امراض مثل الازمه والسي او بي دي والبرونكايتس والبرونكولايتس، وقد يكون سببه بريفيرالي او سنترالي، زي ما اخذته في سنترال اوف اللي هي في كافينج. في بعض الريسبتورز الموجودين في البرين زي ميو ريسبتورز المسؤول عن الالم، بتعرفوا ميو ريسبتورز والكابا ريسبتورز اللي بيرتبط فيهم الاندورفين، كمان تحفيزهم بيؤدي للاندكشن اوف كافينج. وقد يكون بريفيرالي. هلا كل تراكيا والبرونكيولز والبرونكيول تري فيهم تاتشنج سنتر، وهي التاتشنج سنتر اذا تحفزت مباشره بصير عندي ريفلكس كافينج. طبعا الكف ممكن تكون عرض اكيوت اقل من 3 أسابيع لمده اسبوعين، ناتج عن كومن كولد او ناتج عن شيء عرضي. وقد تكون سب اكيوت، وقد تكون كرونيك. مثال على الكرونيك اللي هي اكثر من تقريبا من 2 شهرين متواصلين، البرونكايتس اللي اخذته كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز اللور، البرونكايتس والبرونكيولايتس، احنا رح نحكي عنهم كمان باللور ريسبيراتوري ديزيز. التريتمنت اللي هم بيكون بس بيعاني المريض من قحه لمده 2 شهرين، عارفين تشخيصه صح؟ لمده 2 سنين متتاليتين، هذا اسمه برونكايتس. واحنا علاجنا لهم سيمبتوماتيك، نعطيهم انتي هيستامين، نعطيهم اذا عنده رشح بنعطي نيزل ديكونجستانت، وبنعطيهم ادويه الكافينج. اذا it is the most common causes by this disease. هلا الكافينج لما بنحكي smoking عمره ما كان never ever can be treated from cough unless he quit the smoking. ما رح يتعالج الا اذا وقف التدخين. في منهم بتحسسوا كمدخن او كباسف سموكر، يعني انت تشم ريحه الدخان. الالرجيك رينايتس اللي هي ابر واللور، اي نيومونيا بكون معها كف. ازمتك ممكن يكون معها كف. التي بي معها كف. الكونجستيف هارت فيلر، واي في الادفانس كونجستيف هارت فيلر بيصير عندهم بولمونري اديما، اللي خاصه الليفت فنتريكل اللي هي ديسفانكشن بيكون عندهم بولمونري اديما، فبيصير عندهم فروثي ميوكسي، بيكون زي الرغوه، بيكون طالع معاه سوائل كتير هاي مع الكافينج، وهذا بيكون عنده ادفانس كونجستيف هارت فيلر جروب سي اللي هي بنسميها ستيج سي. طبعا ممكن يكون من دراج، والدراج في تقريبا اكثر من 20 دواء انا شلتهم من المحاضره، بس نركز على الموست كومونلي اللي هم الاي سي انهبيتور والاي ار بي. طيب
لما نحكي تريتمنت اوف كف، قبل ما نحكي التريتمنت لازم انت كطبيب تعرف الكوز اوف كف، لانه الكف اتس سيمبتومز. فلما اعالج انا التي بي بعالج الكف، لما نعالج النيمونيا بتوقف الكف، صح؟ لما نعالج الالرجيك بتوقف الكف، لما نعالج الازمتك بتوقف. اذا احيانا بتكون هي you have to know the main cause. اثنين، if you want to add cough remedies you have to know what type of cough. هل هي فيها ميوكس ولا dry cough؟ هلا اذا عالجتها بالمجموعه الاولى antitussive، اسم antitussive suppress the cough centrally or peripherally، معناته هي للقحه مين؟ الناشفه. It's contraindicated for productive cough. يعني واحد معاه بلغم وتعطيه antitussive شو بيصير؟ بضله في اللور لانج، فشو بيصير عنده؟ اختناق، بيصير saturated oxygen يقل. اذا انا هون ممنوع اعطي antitussive، بديهي. الثانيه الاكسبكتورانت مبدا عمله انه بالعكس بيزيد القحه، انا عم بعمل expelling the cough الميوكس outside. فهو لما ياخذوا المريض شو بيقول لي؟ انا زادت معي القحه، اوكي، لانك انت بدك تطلع الان البلغم. فهي بتعتمد على الكاينتيك اوف سيلياري موفمنت، فبتصير عندي مور برودكتيف كاف. الثالث ماكولايتك، لا هذا بنفضل الاطفال اكثر، الاطفال ما بيعرفوا يقحوا، يعني ما بقدر اعطيهم اكسبكتورانت. حتى لما بدك تجيب دواء قحه لازم تكون كمان عارف انه، او تكتب دواء قحه، لازم الاطفال بيفضلوا اكثر من فضل لهم الماكولايتك، لانه هذا مذيب للبلغم، بكون مكتوب عليه مذيب. هو بيعتمد على البوند، الدايسلفايد بوند، الماكو بوليساكرايد بوليمرز. هلا الميوكس عباره عن ماكو بوليساكرايد، فهذا البوليمرز فيه روابط، وهي الروابط ايش بدنا نكسرها. اذا تكسير هاي الروابط الدايسلفايد بوند والهاي البوند يعتمد على مواد، وممكن تكون الباكولايتك مذيبه زي الاسيتيلسيستين. وين مر معانا الانتيدوت للبارا سيتامول، وهو يستخدم كنيبولايزر، واتس فيري افكتيف فور فيسكس ميوكس بالكوفيد. اذا ما استجاب لكل الادويه كانوا يصرفوا لهم اسيتيلسيستين، ويستخدم مينلي للسيستيك فايبروسيس، هي التليف الكيسي اللي هو عندهم مشكله جينيتك انهم عندهم فيري فيسكس ميوكس. فكان بالتالي هم لما يوصلوا لمرحله متقدمه من المرض ايش يصير عندهم؟ اختناق. فالاسيتيلسيستين رائع جدا ل decrease الفيسكوسيتي اوف ميوكس. انتي هيستامين اذا كانت allergic، برونكودايليتر اذا كان ازمتك، فبالتالي ازمتك وعنده برونكو كونستريكشن بنقدر نعطيه برونكودايليشن حتى لو كان مع بلغم او بدون بلغم، بيساعد انه توقيف القحه. ديميوليسنس اللي هم المرطبات زي ستريبسيلز، زي الهاني، ليكوريش، عركسوس. الاوليف اويل رائع، يعني هو عباره عن مرطبات لمنطقه الفارنكس اللي هي بتقلل الترايجرينج اند irritation of the touching centers، فبالتالي هو بيقلل الاريتيشن. عارفين كيف بيكون متهيج المنطقه هاي. هلا في ديميوليسن صارت سبراي زي مخدر لمنطقه الثروت، وبتقلل اللي هي عدد الصراحه القحه، يعني الفريكونسي اوف كافينج. طيب نبدا بالمجموعه الاولى وراح نبدا فيهم واحد واحد. انتيتيوسيف من اسمه هو drug used to suppress centrally or peripherally اللي هي الكافينج سنتر. هلا لما نحكي انتيتيوسيف بنحكي non productive cough. هاي النقطه كثير مهمه. we can't use it, it's contraindicated for productive cough، لانه هي عم بتثبط القحه وانت بتحتاجها كريفلكس. يعني احيانا الكافينج بتكون هي ناتجه عن ريفلكس بيتخلص من شيء معين. طبعا البريفرالي هم بنزويت، في شائعين اللي هم مشتقات المورفين، مشتقات الاوبيات، الاوبويد هي مشتقات من نبته اسمها الاوبام. فطبعا مش راح نستخدم المورفين لانه very potent analgesics، اصلا هم المينلي used for analgesics، بس بنحكي label of use استخدموا فور كف، لانهم لما يرتبطوا مع الميو ريسبتور كان يثبطوا الكف، فصاروا يستخدموا ليبل اوف يوز للدياريا واستخداماتهم كمان للكافينج. بس مش راح نستخدم، حكينا المورفين، في عندي الكودايين. الكودايين لسه قوي بيعمل كونستيبيشن.
طلعوا من الهيدروكودايين اللي هو سيمي سينثيتيك ديكستروميثورفان. اتس توتالي سينثيتيك. الديكستروميثورفان الان هو الموجود في المنتجات في الصيدليات عندنا في الاردن اللي اسمها دراي كود كافكس او نو كاف. فمعظم المنتجات للقحه الناشفه ديكستروميثورفان. السبب انه ما بيعمل ادكشن مور او سيفر دراج، ما بيعمل كونستيبيشن، ما بيعمل ايوفوريا، لكن هو ما دامه هو من مشتقات الكودايين اذا اخذ بجرعه ابيوز، يعني واحد اجى لك واحد عارف ما هي صارت الموضه ابيوز عليه، يجي يحكي لك بدي 5 جناني، ما تكتب له، معروف الغايه. او يجي على الصيدلاني، هلا يعني صيادله كثير واعيين لهي الامور، مش سهله الشغله، يعني قضيه امن دوله. اي حد يساعد على ترويج او يسهل عمليه ترويج، في قوانين ترويج المخدر، ممكن انت بس بدواء قحه امن دوله وراء الشمس، باي باي. فهي هلا صار عليها ادمان، صار عليها ابيوز، بس دائما المتهم بهيك الشغله. كيف عرفوا انه هو من مشتقات المورفين والكودايين؟ يعني نسال حالنا شوي، مين السبب؟ الصيدلاني ولا لا الطبيب؟ الصيدلاني ولا الطبيب ولا الممرض؟ كلهم. نون برودكتيف كاف. اذا هاي الفكره المهمه، ان نعرف انهم هم عليهم ريسك. صحيح او تي سي، هلا الكودايين نوسكابين، ديكستروميثورفان، فلوكودايين، في بعض المستشفيات بيستخدموه للكونسيكوتيف كافينج، ممكن يصرفوه بوصفه طبيه. طيب it is the most effective because it affects both centrally acting on the brain and peripherally acting on the central او اللي هي بنسميها receptors touching receptors in the bronchial. هلا لو شفتوا في صوره للتاتشنج ريسبتورز انا شلتها من السلايدات، كانت عندي بالسلايدات القديمه، اتوقع انكم رايحين ماخذينها بالباثوفيسيولوجي او بالباثولوجي. فهي في تاتشنج سنترز موجوده في كل برونكيال تري نسميها، هدول اذا التمسوا مباشره بيعمل ريفلكس كافينج. اذا الكودايين ليه لا يفضل؟ واتس ذا ليميتيشن فور يوز مور؟ يعني هو بيعمل ادكشن. طبعا احنا ما لو بدي اقارنه مع المورفين اكيد اقل، يعني لو كان الستاندرد عندي المورفين لانه هو في مرحله معينه it will metabolize to morphine in the our body، عشان هيك له analgesic effect. بس انا ما راح استخدمه بالجرعه اللي تعطيني الانالجيسيك افكت. يعني جرعته فور كافينج سنتر سبريسنت هي اقل من 15 ملغ، لو بدي اعطيها بجرعه 30 واكثر هي راح تكون مور انالجيسيك افكت. طبعا باي ذا واي راح يقلل القحه. فاحنا عندنا تارجت لكل ثيرابيتيك دوز لكل انديكيشن، يعني مثلا للكونستيبيشن كمان بجرعه اقل، للدياريا سوري هو بيعمل كونستيبيشن، فهو بالانتي دياريا لما نيجي على الجي اي تي رح نحكي لكم احنا رح نستخدم مشتقات المورفين اللي هو فلوكودايين والكودايين لسه موجودين اكثر شيء في مشتقات الانتي دياريا، ومش الدياريا العاديه، الدياريا اللي بتكون ناتجه عن كولوريكتال كانسر اكثر شيء، اللي هي سيفير دياريا وما بتتوقف. طيب اذا هو عنده بوتنشال فور ادكشن، عندي ريسك انه يصير عندي ادمان، ريسك فور ابيوز، وفي كمان حاله الايوفوريا اللي هي اذا استخدمه بجرعه عاليه. افكتيف يس افكتيف اتس ذا موست بوتنت، لكن هلا الامن دائما احنا يعني بروس اند كونز، يعني بدنا نستخدم حسنات ومساوئ. لما نحكي عن ديكستروميثورفان وجدوا انه بيرتبط مع ريسبتور غريب ان ام دي اي اللي هو ميثيل دي اسبارتيت ريسبتورز بلوكر، ولما وقفوا هذا الريسبتورز على الكاف سنترز كان مور سيلكتيف، ما عمل لي على الميو والكابا الايوفوريا والكونستيبيشن، فصار مور سيلكتيف مور سبيسيفيك ليس ادكشن نو ادكشن نو دراج ابيوز، الا اذا سوري في دراج ابيوز بس نو ايفوريا ات ذا سيم دوز. يعني اذا واحد اخذه مرتين في اليوم اتس اوكي، لكن اذا اخذه باي انتنشن انه هو قاصد ياخذ 3 و4 عبوات يس it will be metabolized to look like morphine، وممكن ترتبط على الميو ريسبتور تعمل ايفوريا اللي هي الشعور بالنشوه، وممكن يصير عنده اللي هي الادمان عليه. لكن احنا بنحكي عن الجرعه الثيرابيتك امن، اوكي؟ يعني هذا بالقصد intentionally، يعني بالقصد. هلا في بعض الادويه لا الكودايين not intentionally، يعني ممكن الدرلي يمشي عليه يصير عنده توليرانس. احنا بنعرف احيانا الادمان بسبب التوليرانس، يعني التوليرانس ان الجرعه غير كافيه انها تعمل نفس الافكت، فبصير كبير بالعمر يزيد الجرعه اذا مشى عليه لفتره طويله،
الديكستروميثورفان بده جرعه عاليه جدا لحتى يوصل للايفوريا، عشان هيك اللي كانوا بيعملوا دراج ابيوز كان كوز ادكشن but not at the therapeutic dose. طبعا البروفايل تبعه يعني بنحكي ديكستروميثورفان is the best now، وهو اللي بنعتمد عليه في الدراي كوفينج. فلوكوداين وسكابين تقريبا متشابهين، يعني بنقدر ندمجهم بكلمتين، هم من مشتقات السينثيتيك للكودايين، ما كانوا يعملوا لي نفس الاعراض، ما لهم انالجيسيك افكت، ما لهم ادكشن. الكونستيبيشن حتى كان تقريبا نو كونستيبيشن او ليس كونستيبيشن، وتقريبا يعني النسكابين ما كان يعمل ولا اي نوع من الكونستيبيشن. هلا الامساك اللي كان بسببه المورفين كان من المعيقات، انه مش زي الانتيكولينرجيك، يعني كان يصل لامساك شديد، يكون لايف ثريتنينج، يعني لايف ليميتيشن، لنحكي لايف ستايل ليميتيشن، ما بيقدر يكمل عليه المريض. اذا الفلوكودايين والنسكابين كمان موجوده في بعض المنتجات. اذا انتي تيوسيف كلمتين، هو دواء القحه الناشفه، ممنوع نعطيها للبرودكتيف كافينج، ومعظمها من مشتقات المورفين. في عندي بريفيرالي فقط البنزويت وموجود كشراب، يعني شوفوا على جوجل هيك بس بنزويت، نسيت احط لكم الصوره. اكسبكتورانتس لا، مختلف. هلا هذا بيعتمد انه بده يزيد الريفلكس، بده يزيد الموكوكاينتيك، بده يزيد السيلياري موفمنت مع تقليل الفيسكوسيتي تبعت الميوكس، يعني شوي بده يشتغل على الميوكس، يزيد السكريشن مثلا السلايفري سكريشن والجلاند سكريشن، فبصير الميوكس مور ووتري، ومع الكافينج فبيقدر يطلعوا اكثر. فهذا ما بنفضله للبيدياتريك، يعني البيدياتريك ما عندهم البرودكتيف كف، مش قادرين انهم يطلعوا البلغم بذاتهم يعني. فعشان هيك بنعتمد عليهم الماكولايتيك، هذا كويس للعمرهم 6 سنوات فاكثر، مش لانه كونترا انديكيتد، لانه هم ما بيقدروا يعملوا البرودكت، يعني انت بتتعبوا بزياده، هم ما بيعرفوا يقح، لانه القحه بتعرفوا انها شو بتكون بتاثر على الانتر كوستينال ماسل، لازم تكون فيري يعني بنسميها لما نحكي برودكتيف يعني سترينث، يعني بتحتاج لليبر، بتحتاج لجهد. طيب الهاي الاكسبكتورانت قسموا لي اياها لنوعين، في شيء بيعتمد على دايركت ستيميوليشن للمنطقه نفسها ويزيد الريفلكس، تهيج المنطقه، كيف يعني بتزيد السيلياري موفمنت، بتزيد السلايفري سكريشن، بتزيد الفلويد سكريشن، زي ما نحكي صوديوم بوتاسيوم اسيتات، الاول كان في منه اورال تابلت وفي منه شراب. هاي مبدا الخاصيه الاسموزيه، انا معظم الاملاح اللي بتكون موجوده لما المنطقه هاي يكون فيها املاح، شو بيصير؟ الخاصيه الاسموزيه تعمل درينج للسوائل من جوا الميوكس ممبرين لبرا لليومن، فبتصير الميوكس ماله لس فيسكوسيتي. هاي النقطه. اللي جوافينازين اكثر شيء عندنا في الاردن جوافينازين، يعني هذا مش الاردني، بس انا يعني ما لقيتش صوره حدا الاردني، بس هو اسمه جوافينازين، بيختلف عن ورق الجوافه، هو جوافينازين بس مش الورق الجواف، رح نحكي عن ورق الجوافه الايفي هذا نفس الشيء، بيشتغل على الفيسكوسيتي ومع اكسبكتورانت، فهو بيقلل السترينث اوف ميوكس وبيزيد كمان الاكسبكتوريشنز. اخر شيء الريفلكس اكتنج الامونيوم سولت، الامونيوم سولت موجود في بعض المنتجات زي هذا، في عندك امونيوم كلورايد مع الصوديوم ستريت، يعني الاول والاخير موجودين مع بعض مع دايفين هيدرامين. مين دايفين هيدرامين؟ الانتي هيستامين. فبتلاقي معظم البرودكتس بيعطيك انتي هيستامين مع كف سبريسنت، سواء كان سنترالي او ريفلكس. هدول شو بيعملوا؟ نفس الشيء، امونيوم سولت هو شيء حامضي بيعمل اريتيشن للمنطقه، فانت بتصير تقح لانه بيعمل اريتيشن للاستومك وللمنطقه اللي هي الفارنكس. اوكي، فهم بيشتغلوا تقريبا كانه محفزات، بيعملوا اريتيشن للسنترالي اند اللي هي دايركت ستيميوليشن او بريفيرالي سوري. الماكولايتيك الاسهل اني انا اشتغل على البلغم نفسه، يعني هلا في هو عباره عن بوليمر، هو ماكو بوليساكرايدز، وبتكون من روابط كتير، واقوى رابطه فيها اللي هي الاس اس بوند اللي هي داي سلفايد بوند. فهم بيشتغلوا على ايه؟ على هون هدول ما بيزيدوا القحه، لا ما بيعملوا اكسبكتوريشن، هم عم بيذوبوا وبتبلعهم مع الجي اي تي. فبنفضل لمين؟ للاطفال. وما بيشتغلوا لوكالي، يعني هم مش شغلهم انك انت لا، هم سنترالي، يعني سوري، يعني لازم يصلوا للبلازما ويشتغلوا على البوندينج
وهي الفورميشن اوف ميوكس. فلما يطلع الميوكس بيطلع خفيف، بيطلع اقل لزوجه. فعشان هيك يستخدم للاطفال امبروكسول وبروموهكسين اللي اعتمدوا عليهم بالكوفيد 19. كوفيد 19 زادت مبيعاتهم بشكل كبير، وهم اثنين بدائل، يعني هم ميتابولايتس وموجودين كحبوب. اكيد عرفتوه الماكوسولفان لونه ازرق، وطلعوا منه الكابسولز اللي 24 hours وآمن للاطفال. في منه كمان هلا آمن للاطفال كشراب. المجموعه الاخيره في منها تحاميل، حتى التحاميل بتقلل لزوجة البلغم، وهم بيشتغلوا حكينا مش لوكالي افكت. لما نحكي اسيتيلسيستين وين مر معانا؟ هذا حكينا الباراسيتامول، هذا mainly for cystic fibrosis، كثير قوي. يعني اللي كانوا دكاترة الريسبيراتوري، كنا السنة الماضية كان معاكم الدكتور سهم، السنة هاي راح يكون معكم دكتور محمد العكور ما شاء الله عليه، أكيد راح يشرح لكم كيس عن السيستيك فايبروسيس، وتذكروها إنه راح يكون علاجها تبخيرة في الاسيتيلسيستين أو في أورالي، وفي منه فيلز تنعطى كتبخيرة بتخفيف معين بالنورمال سلاين. طبعا موجود منه اي في كمان، بس مش للاستخدام هون. اي في الانتيدوت فور بارستامول، وحكينا عنه كمان. وبنعطى انتي تراكيال. كيف انتي تراكيال؟ بتدخل از انتي تراكيال انتوبيشن، فبيعمل خاصه لحالات السيستيك فايبروسيس. اكيد راح يشرح لكم. هلا بروموهكسين حكينا الميكانيزم تبعته بسيطه جدا، هي فقط فراجمنتيشن اند ديجريديشن اوف ماكوبوليساكرايد، فبيقلل بيزيد الفوليوم تبعها وبيقلل الفيسكوسيتي، فبتخلص منها بالجي اي تي، يعني ببلعها الطفل ببلعه عادي كانها سوائل. والتنين نفس البرودكت، يعني امبروكسول وبروموهكسين التنتين بدائل ميتابولايت، يعني لما بالجسم بيتحول واحد للثاني، فهم تقريبا نفس الاستراكشر نفس الميكانيزم، موجود منها تابلت وسيرب. لكن الأهم منهم اللي هو أهم واحد في الماكولايتيك اللي هو الأسيتيلسيستين، في الكاربوسيستين كمان جديد. هم بدائل. الفوار مش موجود عندنا في الأردن، في كمان الفوار كانوا يجيبوه من أمريكا صراحة، هون بالأردن ما في. الأسيتيلسيستين هاي الفيل نفسها بتنعطى على شكل تبخيرة، يعني بتتخفف بنسبة 20% مع نورمال سلاين، وبتنعطى نيبولايزر أو كان يعطوها انتراثيكالي. لازم يكون طبيب أخصائي ريسبيراتوري، مش أي يعني ستاف نيرس، لا، لأنه هذا اللي هلأ صار في تخصص التنفسية بناء على الكوفيد، لأنه ما كان عندنا متخصصين في الانتراتراكيال انتوبيشن. طبعا وحكينا استخدامه الاساسي مين؟ السيستيك فايبروسيس، يعني اذا ما استجاب للاول والثاني والثالث ممكن تحت استشاره الطبيب يستخدم الاسيتيلسيستين، لانه احنا بنحكي عن مش له سايد افكت، وهو عباره عن انتي اوكسيدانت مثل الجلوتاثيون اللي في جسمنا، فهو مش امن لنستخدمه بكثره، لانه بيغير كل الميتابوليزم في الجسم اذا اخذ بدون استدعاء او داعي طبي زي ما بيحكوا. انتي هيستامين، احنا هيك اول 3 مجموعات هم الميجرلي. الانتي هيستامين هلا انت كدورك كطبيب بدك تعرف واتس ذا كوز اوف ذيس كاف. اذا كانت الرجيك كاف، الرجيك رينايتس، برونكايتس، اذا لازم تضيف اصلا الانتي هيستامين. لكن اتس نوت فور ازما، نوت فور برودكتيف كاف، يعني لازم تعرف انه سببها تحسس. كيف بدك تعرف؟ من الهيستوري. مثلا البيشنت هلا في الوقت هذا عنده لاكريمينيشن، رانينج نوز، عنده برونكيال كافينج، وهو كافينج سوري يعني دراي كاف، فبدك تعرف انه هي الرجيك، فانت باي ذا واي رح تعطيه انتي هيستامين لانه عنده هاي السيمبتومز. 2 بدك تضيف له كاف ريميديز حسب هو اللي بيعاني منه. طبعا انتي هيستامين معروفين كلهم يستخدموا بهاي الناحيه. دايفين هيدرامين بفضلوه لانه هو كمان له اضافه يعني جيده على الكاف سنتر. فدايفين هيدرامين من الادويه اللي بتدخل سنترالي، كمان بتضيف اضافه انها بتقلل الكافينج. برونكو دايليتر، متى بستخدم البرونكو دايليتر؟ اذا كان البيشنت ازمتك وهي inducing coughing، فلا يعني لازم يكون عندي sign of bronchospasm، يعني زي COPD احيانا ممكن يستفيد عليها، الازماتيك بيشنتس برونكايتس ممكن يستفيد عليها. لكن اذا ما كان له مثلا طبعا نحن نستخدم الشورت اكتنج ولا اللونج اكتنج بيتا 2 اجونست، معي صح؟ متذكرين؟ وهذا رح نحكيه الاسبوع القادم. هلا السابع رح نستخدم شورت اكتنج بيتا 2 اجونست اللي هم سالبيتامول، البيوتيرول اسمه الثاني، وتيربيوتالين. تمام؟ هدول بس نستخدمهم اذا كانت aggravated by asthma،
عنده اصلا البيشنت عنده ازمه وعنده برونكو سبازم، عنده اكيوت سيفير ازماتيك اتاك، فبالتالي من اعراضها اللي هي الكوفينج but we don't use it routinely يعني to treat any cough. فلازم يكون البيشنت عنده history of asthma. last things اللي هو demulcents pharyngeal demulcents اللي هم المرطبات الموضعيه. طبعا هدول هم لهم مفعول كتير كبير، يعني زي مثلا اللوزنجز اللي هي الستريبسيلز، على فكره فيها مواد مهدئه لمنطقه الفارنكس. انا ما بعرف شيء يعني اسم ثاني غير ستريبسيلز، ما بعرف اذا في منتجات ثانيه، بس هي اكثر شيء مشهور يعني هو في شيء غيره بديل، ممكن اللي بالخليج يكونوا في اشياء ثانيه، بس بالاردن ما في عندنا غير اللي هات كاف دروبس. هلا في بعضهم زي الليكوريش، عارف السوس، الهاني واوليف اويل، ضيفوا لها دائما ماما بتحكي لنا كل الطب تبعكم اتركوه على جنب، خذ معلقه زيت زيتون، عن جد رهيب، لانه هلا مثبت في الفايتوثيرابي، يعني دكاتره الفايتوثيرابي بيعرفوا انه مفعول الاوليف اويل مرطب. اضيف لكم كمان زيت السيرج، هو ايش؟ هو زيت اللي حكينا عنه، هو من زيت السمسم، وممكن اللي بيكونوا بالخليج بيستخدموه اكثر، بدهنوا فيهم صدرهم للاطفال، لانه هو بيشتغل حتى عن بعد، يعني بيعمل فيبرايزيشن وبيقلل كثافه الفيسكوسيتي. كمان الكامفور اند مينثول، تعرفوا الفيكس، كامفور اند مينثول اتس فيري فيبرايزد، وكمان لو استنشقوا او يعني دهنوا فيه صدر الاطفال بالمنطقه هاي، يس ات ويل ستيموليت اللي هي ماكولايتيك افكت. اذا الخلاصه we can't treat cough unless we know the main cause of cough. لازم نعرف هو نيمونيا بعالج انتيبيوتيك، upper respiratory بعالج كمان انتيبيوتيك مع ديكونجستنت، سانيوسايتس ديكونجستنت انتيهيستامين انتيبيوتيك. اذا بدي اعرف شو السبب، مثلا سموكينج، بتدخن وجاي تقح، وقف دخان وما تاخذ ادويه، ما راح تفيد نهائيا. ما دام هو مدخن مش راح تتوقف يعني هو حرام، بيحط فلوسه بياخذ سايد افكت من الدراجز وما له اي افكت. اذا we have to know the main cause. تي بي، عالج التي بي بالاول. التي بي الكافينج تبعتها مختلفه، يعني ممكن توصل لمرحله بلادي فروثي كافينج. اخذتوا تي بي ولا لسه؟ الاسبوع الاخير، لانه كل التي بي اتوقع الاسبوع الاخير. فاحنا رح نحكي عن وقتها، هي اسمها palliative treatment. عارفين شو يعني palliative treatment؟ التخفيف. يعني انت من بيشنت بحس انه كثير بده مسكن، بس هي مش بالجايد لاين، فبعطيه مسكن. palliative treatment اللي هو هلا في دكتور جديد اجى على التكنولوجيا تخصصه palliative treatment، يعني هو البين تريتمنت زي هيك، اللي هي التخفيفي بسموها، يعني تخفيفي اكثر، زي البين مانجمنت. زي كيف بدي احكي لكم بالياتيف تريتمنت. هلا التي بي مش ميجرلي هو الكف، هو ميجرلي تعطيه التي بي ميديكيشن، الرايب اللي هو الريفامبين ومثلا ايزونيازايد وبايريزينامايد والادويه الاربعه على شهرين، وبعدين بنكمل ل6 شهور. هذا الدواء، هذا البروتوكول. هلا معاه هو قحه حسب نوعها متاثر فيها كثير، بعطيه ادويه بلغم، بعطيه ماكولايتك، بعطيه مثلا مثبطات. اذا قحته ناشفه مثلا، ما كان عنده فروثي، ما عنده ميوكسي، ما عنده، نعطيه ادويه. يعني هاي بالياتيف تريتمنت تعتمد من بيشنت لبيشنت حسب هو بده يرتاح، لانه احيانا شيء بسيط هو اللي بيكون عائق في حياته، مش عارف ينام، مش عارف طول الليل مستلميته. فعرفنا يعني هو بدنا نعرف الكوز، نعالج التي بي بالانتيبيوتيك، بعدين اذا بحاجه لكف سبريسنت بتعطيه. زي هيك الازمه مش كل الازمتك بيشنت عندهم كافينج، في احيانا في ناس معين على الاكيوت ازمه ممكن يعانوا من الدراي كاف. بس هلا اخر شيء لازم نكون عارفينه انه احنا هون في المنتجات، يعني بتتعامل بالمستشفيات راح تلاقي انه في عندنا منتجات كثير اعشاب، يعني ما هي فارما بس مش فايتو كوجنيسي، بسموها فايتو كوجنيسي. الفايتو يعني في مساق الفايتو بياخذوه هلا بكليه الصيدله مثلا، عندهم كل منتجات الاعشاب. فالاي في من ما سمع عن ورق الجوافه، يقول لك روحي اغلي لك ورق جوافه اذا عندك قحه. يعني اللي بنسمعه من الكبار على فكره يعني في منه كثير صح، 99% منه صح. فاي في ليفز يس هلا مثبت انه هو موجود على شكل شراب، وموجود على شكل تحاميل بروسبان سبزيتوري للاطفال من عمر يوم. فهو ما بيشتغل لوكلي، حتى يعني بيطلع كل ميوكا سكريشن في الجي اي تي،
فبيصير معاه دياريا اول يوم يومين، ونحكي للام انه هذا كله الميوكسي يعني من الدياريا. الثايمس مين ما بيعرف عن الزعتر، لازم نحكي انه الزعتر كتير فعال. الورق الاخضر، الزعتر الاخضر مش اللي هي المبهر وهذا الدراي، لا. هلا الزعتر هو من مثلا كتير، حتى لما كنا برا كل المنتجات الكافينج فروم ثايمس، ثايمول، ثايمس، ثايميد، كله من الثايمس اللي هو نبتة الزعتر. الايكولابتس الاكستراكت، انا كنت بظن انها هي الكينا، بس بيحكوا لي الطلاب لا، هي الكافور. هي ورق طويل وكانوا يغلوه، والان موجود منه مثلا ايكولابتس، حتى احنا مش بالعربي ما بنعرفه، لانه لما بتروح على العطار بقول لك هذا زيت الايكولابتس، بالصيدليات ايكولابتس سيرب. فهي شجره وبياخذوا منها الاوراق، وكثير فعاله للقحه. حبيت هيك اختم الموضوع الكافينج، انه نكون عارفين شو في منتجات. ويعني يعطيكم العافيه. في اي سؤال؟ موضوع سهل يعني، كنا لازم السنه الجايه ندمجهم مع الانتي هيستامين كمان.